दुआए शिफा। जो शख्स भी रोजाना सुबह और शाम इस दुआ को सिर्फ एक मर्तबा मुकम्मल पढ़ ले या सुन ले, अल्लाह ताला उसको तमाम रूहानी जिस्मानी बीमारियों से शिफा अता फरमाएगा और आइंदा आने वाली ज़मीनी व आसमानी आफातो बलियात से और रूहानी जिस्मानी बीमारियों से निजात अता फरमाएगा। वीडियो को लाइक फरमा दें और पूरी तवज्जो के साथ इस दुआ को आखिर तक सुने। इंशाअल्लाह कोई बीमारी जिस्म में बाकी नहीं रहेगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा अहदिनी फीमन हदैत वआफिनी फीमन आफैत वतवल्लनी फीमन तवल्लैत वबारिक ली फीमा अअतैत वक़िनी शर्र मा क़ज़ैत फ़इन्नक तक़ज़ी वला युक़ज़ा अलैक इन्नहु ला यज़िल्लु मन वालैत वला यअज़्ज़ु मन आदैत तबारकत रब्बना व तआलैत वनस्तग़फिरुक वनतूबु इलैक। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना वलिलमुअ्मिनीन वल्मुअ्मिनात वल्मुस्लिमीन वल्मुस्लिमात वअल्लिफ़ बैन क़ुलूबिहिम वअस्लिह ज़ात बैनिहिम वंसुरहुम अला अदुव्विक वअदुव्विहिम। अल्लाहुम्मा लअनिल कफ़रतल्लज़ीन यसुद्दून अन सबीलिक वयुकज़्ज़िबून रुसुलक वयुक़ातिलून औलियाअक। अल्लाहुम्मा ख़ालिफ़ बैन कलिमतिहिम वज़ल्ज़िल अक़दामहुम वशत्तित शम्लहुम वफ़र्रिक़ जमअहुम वख़र्रिब बुयूतहुम वदम्मिर दियारहुम वकस्सिर अमारहुम वक़र्रिब आजालहुम वअंज़िल बिहिम बअसकल्लज़ी ला तरुद्दुहु अनिल क़ौमिल मुजरिमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुक फ़ी नुहूरिहिम वनऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा ला तुसल्लित अलैना मन ला यरहमुना। अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन। अल्लाहुम्मा अंसुरिल इस्लाम वल मुस्लिमीन। अल्लाहुम्मा अंसुर असाकिरल मुस्लिमीन। अल्लाहुम्मा अंसुर जमाअतल मुवह्हिदीन वख़्ज़ुलिल कुफ़्फ़ार वल मुशरिकीन वअहलिकिल कुफ़्फ़ार वल मुशरिकीन। वसल्लल्लाहु अलन नबिय्य। अऊज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व क़ुद्रतिही अलल अश्याइ उईज़ु नफ्सी बिजब्बारिस समाइ उईज़ु नफ्सी बिमन ला यदुर्रु मअ इस्मिही सम्मुन वला दाअ। उईज़ु नफ्सी बिल्लज़ी इस्मुहु बरकतुन व शिफ़ा। इन्ना फ़तहना लक फ़तहन मुबीना लियग़फ़िर लक अल्लाहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिक व मा तअख़्ख़र
وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا منزل الشفاء ومذهب الداء صل على محمد وآله وأنزل على ودع الشفاء. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر
سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا أجود من أعطى، يا خير من سئل ويا أرحم من استرحم. ارحم ضعفي وقلة حيلتي واعفني من ودعي. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. أعوذ بعزة الله وقدرته على الأشياء أعيذ نفسي بجبار السماء أعيذ نفسي بمن لا يضر مع اسمه سم ولا داء. أعيذ نفسي بالذي اسمه بركة وشفاء. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا منزل الشفاء ومذهب الداء صل على محمد وآله وأنزل على ودع الشفاء. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا أجود من أعطى يا خير من سئل ويا أرحم من استرحم. ارحم ضعفي وقلة حيلتي واعفني من ودعي. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. آمنت بالله صدق الله مولانا